أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد دعاء يستشير بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا إله إلا هو الملك الحق المبين المدبر بلا وزير ولا خلق من عباده يستشير الأول غير موصوف والباقي بعد فناء الخلق العظيم الربوبية نور السماوات والأرضين وفاترهما ومبتدئهما بغير أمد خلقهما وفتقهما فتقا فقامت السماوات الطائعات بأمره واستقرت الأراضون بأوتادها فوق الماء ثم على ربنا في السماوات الأولى الرحمن على الأرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت السرى فأنا أشهد بأنك أنت الله لا رافع لما وزأت ولا وازع لما رفعت ولا معز لمن أذللت ولا مذل لمن أعززت ولا مانع لمن أعطيت ولا موتي لما منعت وأنت الله لا إله إلا أنت كنت إذ لم تكن سماء مبنية ولا أرض مدهية ولا شمس مزيئة ولا الليل مظلم ولا نهار مزيء ولا بحر لجي ولا جبل راس ولا نجم سار ولا قمر منير ولا ريح تهب ولا سحاب يسكب ولا برق يلمع ولا رعد يسبح ولا روح تنفس ولا طائر يطير ولا نار تتوقد ولا ماء يطرد كنت قبل كل شيء وكونت كل شيء وقدرت على كل شيء وابتدأت كل شيء وأغنيت وأفقرت وأمت وأحييت وأزهقت وأبكيت وعلى الأرش استويت فتباركت يا الله وتعاليت أنت الله الذي لا إله إلا أنت الخلاق المعين أمرك غالب وعلمك نافذ وكيدك غريب ووعدك صادق وقولك حق وحكمك عدل وكلامك هدى ووحيك نور ورحمتك واسعة وعفوك عظيم وفضلك كثير وعطاؤك جزيل وحبلك متين وإمكانك أتيد وجارك عزيز وباسك شديد ومكرك مكيد أنت يا رب موزع كل شكوى حاضر كل ملائم وشاهد كل نجوى منتهى كل حاجة مفرج كل حزن غنى كل مسكين حسن كل هارب أمان كل خائف حرز الزوفاء كنز الفقراء مفرج الغماء معين الصالحين ذلك الله ربنا لا إله إلا هو تكفي من عبادك من توكل عليك وأنت جار من لاز بك وتزرع إليك اسمة من اتسم بك ناصر من انتصر بك تغفر الذنوب لمن استغفرك جبار الجبابرة عظيم العظماء كبير الكبراء سيد السادات مولى الموالي صريخ المستصرخين منفس عن المكروبين مجيب دعوة المضطرين أسمع الصامئين أبصر الناظرين أحكم الحاكمين أسرع الحاسبين أرحم الراحمين خير الغافرين قاضي حوائج المؤمنين مغيث الصالحين أنت الله لا إله إلا أنت رب العالمين أنت الخالق وأنا المخلوق وأنت المالك وأنا المملوك وأنت الرب وأنا العبد وأنت الرازق وأنا المرزوق وأنت الموتي وأنا السائل وأنت الجواد وأنا البخيل وأنت القوي وأنا الضعيف
وانت العزيز وانا الذليل وانت الغني وانا الفقير وانت السيد وانا العبد وانت الغافر وانا الموسي وانت العالم وانا الجاهل وانت الحليم وانا الاجول وانت الرحمن وانا المرحوم وانت المعافي وانا المبتلى وانت المجيب وانا المزدر وانا اشهد بانك انت الله لا اله الا انت المؤتي عبادك بلا سؤال واشهد بانك انت الله الواحد الاحد المتفرد الصمد الفرد وإليك المصير وصلى الله على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين واغفر لي ذنوبي واستر علي عيوبي وافتح لي من لدنك رحمة ورزقا واسعا يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.